التسامح، التسامح واجب، واجب. إذا كان أعظم العظماء الخالق عز وجل يسامح، فنحن بشر خلقنا ما نتسامح. لازم العتب والزعل لازم لها بالله، تسامح الغلط مرجوع. هم كل غلط ما فيه رضا ما يستمر. من استوى الدنيا لين اليوم، من يوم الجاهلية ثمية الإسلام لين اليوم، كم اللي احتربوا وحاربوا وتقاتلوا وأصبحوا أخوان وتسامحوا. السخط ما يبقى، السخط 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 هذا المعاد لله، السخط مهم جدا، ينحق الموجود الباقي الكامل.